زمان لمّا كنت باسمع إن هيبقى في وقت المسيح الدجّال الناس هتختلف وهيتقسموا نُصّين برغم إن هيكون مكتوب على يعني على جبهته إن هو كافر، كنت باستغرب إيه اللي ممكن يخلّي الناس توصل للحالة دي، أو إيه ممكن يكون مخلّيهم في حالة تخبُّط برغم إن الحقيقة ممكن تكون واضحة وضوح الشمس قدّامهم. حالة الهجوم الغير طبيعية اللي ظهرت عشان أنا قُلت إن الدكتور قال إن إحنا نوقّف الأنسولين ودوّة غلط وسُكّري النوع الأول لو وقف عنه الأنسولين بيتوفّى، كمية دفاع عن الدكتور أنا ما شُفتهاش وكأن هم أطباء، هم بيعارضوني أنا برغم إن أنا اللي مجرّبة، بيعارضوني وبيقولوا إن أنا مش على حق وإن أنا ما أفتيش عشان أنا مش طبيبة وإن الدكتور ما قالش نوقّف الأنسولين مرّة واحدة، قال إن إحنا نقلّله لحد أمّا نستغنى عنه تمامًا وإحنا كده برضه وصلنا لنفس النهاية. وأنا باعيد تاني إن سُكّري النوع الأول أيًا كانت النظام الغذائي اللي هو ماشي عليه هيوقّف أنسولين هيتوفّى. أنا هنا مش باقول هو على حق أو على باطل من ناحية نظام الغذاء، كمية دكاترة طلعت بأنظمة غذائية ما حدش كان بيتكلّم وما حدش كان بيقول صح أو غلط، هم ليهم حرية الاختيار أو حرية الكلام فيما لا ينهي حياة بني آدمين أو أطفال. لكن أنا اتكلّمت على جزء العلاج، يعني كمية الكلام والهجوم وإن أنا ما باتابعش الدكتور برغم إن الدكتور كان أوقات بيقول كلام وبعد فيديوهين 3 بيرجع فيه، ودوّة ممكن أنتم تراجعوا الفيديوهات. هو بين أيادي الله سبحانه وتعالى، مش أنا اللي جاهلة، ديّة قِلّة علم منكم، أنتم اللي بتتكلموا وبتدافعوا عن شخص بين أيادي الله، بدون ما تبقوا أنتم اللي دارسين، بدون ما تبقوا أنتم مجرّبين، ما أتمنى لكمش التجربة ولكن أتمنى لكم الدراسة، إن أنتم تكونوا يعني واعيين بالحاجات اللي أنتم بتتكلموا عليها أو بتنتقدوها أكتر، مش مجرد إن إحنا تبنينا رأي شخص فندافع دفاع مستميت ونغلط في الناس، وفي الآخر ممكن إن إحنا اللي نبقى على جهل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.